كنت فاكره اني ما عنديش اراده، كنت فاكره ان انا ضعيفه تجاه الاكل، كنت فاكره ان انا شخصيه ما عندهاش سيلف كنترول، بضعف قصاد الطرط. بس اكتشفت ان الموضوع مش كده. فخلوني احكي لكم قصتي كده فيري بريفلي عشان تعرفوا ان انتم مش لوحدكم. الفيديو ده هنتكلم فيه عن البنج ايتنج ديس اوردر او اضطراب نهم الطعام. فلو انتوا اشخاص بتعانوا من حاجه زي كده فكملوا الفيديو للاخر، اعملوا حاجه تشربوها وتعالوا احكي لكم قصتي. بتشربي ايه يا يمنى؟ بشرب كركديه عشان يهدي اعصابي مع الموضوع الحساس اللي احنا هنتكلم عليه النهارده. اول حاجه، انا كطفله ما كنتش طفله بحب الاكل، يعني كانوا بيطلعوا يجروا ورايا والله بالاكل، دلوقتي بقوا بيطلعوا يجروا مني. المهم يعني لحد مثلا سن 10 سنين، السن ده بيبقى سن بقى فيه توتر كتير، بدانا نبقى مراهقين، العيال رزله اصلا قوي في المدارس بتاع، بيبتدي الواحد يبقى سن فيه كده لخبطه كتيره قوي. السن ده هو اللي بدا فيه احساسي بان انا عندي احاسيس كتيره انا مش فاهماها، عندي مشاعر كتيره انا مش عارفه اتعامل معاها، مش عارفه افهمها، مش عارفه احكيها لحد، مش عارفه اصلا اعمل اي حاجه. فنروح لمين؟ حد يحتوينا في الاكل، سهل وبسيط وموجود في كل بيت. حاجه موجوده في البيت على طول ووسيله هترتاحي لفتره قصيره، نبقى نرجع نجدد تاني، ناكل تاني فنجدد تاني. المهم فده ادى لان انا من اول سن مثلا 11 سنه بدا وزني يزيد شويه، وبدات ان انا اعمل دايتس. فاول دايت عملته وانا عندي 11 سنه، ومش بدات اعمل دايتس اللي هي الدايتس بتاعت 3 معالق رز وخضار والحاجات دي. الكلام ده ما كنتش حاسه انه جايب نتيجه قوي. فخلينا نخش على طول نقطع عرق ونسيح دم زي ما بيقولوا. ندخل بقى على الدايت الكيميائي اللي هو ايه يومنا. الدايت الكيميائي اللي هو 3 ايام خضار، 3 ايام فاكهه، 3 ايام البان، 3 ايام بيض، حاجه تفقد الواحد الاحساس انه عايز يعيش اساس. بدات من هنا برضو الاسطوره تتكون. اعملي الدايت اللي 15 20 يوم اللي جايين دول وتعبي فيهم شويه، وبعد كده يا ستي بقي عيشي حياتك عادي. بدايه تكوين الاسطوره، لانه ده بالظبط اللي كان بيحصل. انا مثلا في ال 15 يوم اللي عملت فيهم الدايت اللذيذ ده، انا طول ال 15 يوم انا بخزن برطمان نوتيلا على شوكولاته على شباسي وباباسي وبساكت. يعني ايه يومنا؟ عشان في ناس كتير مش مصريين، شيبسي وبيبسي وبسكوت. بخزن بقى. وابويا الله يرحمه كان دايما يقعد يقول لي يا بنتي ده مش صح، الدايت اسلوب حياه، مش المفروض ان انت تقعدي تخزني الاكل، المفروض ان انت تاكلي حاجه متوسطه وهو ده اللي انت تستمري عليه بقيه حياتك. والحقيقه بابا ان انت كان معاك حق، بس اللي انتوا ما تعرفوش ان بابا الله يرحمه عمره ما عمل دايت في حياته. هو كان راجل شيك وانيق وسمباتيك طول حياته. فسهل بابا ان انت تقول الكلام ده لان انت مش فاهم اللي انا بيمر في دماغي دلوقتي. انا هيجي اليوم ال16 بعد ما الدايت يخلص عينيا هتتقلب لبرطمانات نوتيلا ومكرونه وبانيه وبطاطس. فانت مش قادر تفهم ده، انت مش شخص بتفكر في الاكل زي ما انا بفكر. فمن هنا بدات الاسطوره بتاعت احرمي نفسك شويه وبعدين خدي المكافاه بتاعت ان انت حرمتي نفسك فكلي كتير ودايره. انا هحرم نفسي وبعد كده هاكل كتير ودي المكافاه، وبعد كده هحس بالذنب فهحرم نفسي تاني. اتس سايكل، وكل سايكل منهم بتبقى اعنف من اللي قبلها. فوانا صغيره الدايتس الرهيبه اللي انا عملتها دي، انا مثلا كان طولي 158 وكان وزني مثلا 63، فكل اللي كنت محتاجه اخسه حاجه عبيطه مثلا. بعد شويه ما بقاش الموضوع كده، بعد شويه ابتديت اكسر اوزان، يعني اوزان تقيله، لحد لما بعد وفاه ابويا وصلت ل 105 كيلو. 105 كيلو، كل كيلو ينطح كيلو. ورحت الدكاتره وعملت دايتس وانزل للتسعينات وبعدين ارجع اطلع تاني. انا طولي 160 فانا قصيره، مش عارفه اعمل ايه. لحد لما بدا يجي لي بقى ضغط ويحصل لي ارتشاح، يعني ميه كتير في جسمي، ومش عارفه حتى الحرمان اللي انا بحرمه لنفسي وبعد كده ارجع اكافئ نفسي مش عارفه اعمله. انا رحت التجأت الى عمليه التكميم، وهي عمليه على فكره بسيطه ولذيذه ومش مأساويه زي ما الناس بتصورها، ولكن هي محتاجه فعلا برضو تغيير اسلوب حياه. هل يا يمنى انت غيرتي اسلوب حياتك؟ اقول لكم لا. الحاجه الوحيده يمكن اللي انا التزمت فيها هو ان انا بحاول على قد ما اقدر ما اشربش صودا، او اولموست ما بشربش صودا خالص وبس. وبحاول انا ما اضغطش على نفسي قوي في الكميات يعني عشان بطني ما توسعش، بس ستيل لا، دلوقتي بطني وسعت شويه فزدت شويه. يعني انا حتى دلوقتي بعاني من ده، وده يمكن السبب الاساسي اللي خلاني اقول لا نعمل الفيديو ده عشان اتكلم معاكم في القصه دي ونشوف استراتيجيات نحاول نعملها مع بعض عشان نخرج من القصه دي اللي هي لا تنتهي. مش شرط ان الاسباب اللي انا مريت بيها هي تبقى السبب اللي انت مريتي بيه، هي السبب اللي انت مريت بيه عشان تطور اضطراب الطعام. اضطرابات الطعام دي بتتطور لاسباب كتيره مختلفه. خليني اقول لكم ان انا عارفه انتوا بتسالوا نفسكم ايه كل يوم. بتسالوا نفسكم بروبلي انا فيا ايه غلط؟ ليه انا عامله كده والباقي مش عاملين كده؟ ليه الناس التانيه مش بتعاني من ده وانا الوحيده اللي بعاني من ده؟ خلينا نغير السؤال ده، لان السؤال ده تغييره هيفرق معانا كتير. بدل ما نسال انا فيا ايه غلط، نسال ايه اللي حصل لي خلى عندي هذا النمط. والنهم المرضي هو مش عشان احنا بنحب الاكل زياده عن بقيه الناس، ومش مجرد فكره ان احنا ضعفاء الاراده ومش عارفين نوقف اكل. كلنا بنطور الاضطراب ده لاسباب مختلفه، زي مثلا المرور بظروف صعبه جدا دون ما يبقى في حد مثلا يحتويكوا او كده، فلقيتوا ان ده طريقه نقدر
نقدر نخفف بيها الالم بتاعنا، متوترين زياده، تعبانين زياده، عندنا اضطرابات في النوم، الحرمان من الاكل اصلا. يعني لما حد يعمل حرمان من الاكل، يعمل دايتس زي الدايتس الكيميائيه اللي انا كنت بعملها وانا صغيره، زي ما قلت لكم بدايه تطوير الاسطوره ففكره الحرمان نفسها بتخلق فكره انا هتحرم من ده، فجسمي بيبقى عايز يخزن، يبقى عايز ياكل اكتر من كده. وطبعا بيصاحب هذا الاضطراب البلاك ووايت منتاليتي، طريقه التفكير بتاعت انا النهارده ماشيه كويس فانا منضبطه، لو كلت حته شوكولاته قد كده اليوم باظ يا جماعه، فانا هاكل جانك فودز، يا ليها مكرونه يا ليها محاشي. والموضوع مش بيجر اليوم بس، لا الموضوع بيجر اسبوع. ليه يومنا اسبوع؟ ايه الاوفر ده؟ اقول لكم لانه لو انا بوظت مثلا يوم الاثنين، هل في حد بيبدا دايت يوم الثلاث؟ مش جايين نلعب في الثوابت معروفه، بنبدا دايت يوم الاحد. فلو انا بوظت الاثنين يبقى انا هضطر استنى للحد اللي بعده عشان ابدا. اكيد بهزر يعني، انه مش هو ده الصح، بس هو ده اللي الدماغ بتحوله لكده. خلينا نعترف احنا بنستخدم الاكل كوسيله لتسكين المشاعر، مسكن المشاعر اللي احنا مش عايزين نتعامل معاها. هي دي الحقيقه. عشان نقدر نغير حاجه محتاجين نفهمها. فبدل ما نبص للبنج ايتنج ده او النهم الفظيع اللي عندنا ده كعدو، نبص له كانه مش عدو، كانه مرسال، هو بيجي يدينا اشاره. احنا مش عايزين نشوف ده ان دي حاجه احنا لازم نحاربها. وات يو ريزيست بريزيست. كل الحاجات اللي احنا بنحاربها عامه في شخصيتنا او كده بتقاوم ازيد. خلينا نصاحبها، هنحاول نفهمه اكتر. فهنبدا نشوف الاشاره دي. انا خلاص اكلت، ايه الاشاره؟ هل انا قبلها بقى كان ايه اللي بيحصل؟ كنت حاسه بايه؟ كنت جعانه فعلا؟ كنت مانعه نفسي من الاكل كام ساعه او كام يوم عشان يحصل لي ده؟ كنت متوتره زياده؟ حصلت حاجه وحشه في يومي؟ ما نمتش كويس، بقالي كذا يوم ما بنامش كويس؟ بحاول اعاقب نفسي على حاجه وده بيحصل. لان لو كل مره ده حصل مسحنا اللي كان حاصل قبلها، مش هنقدر نفهم النمط بتاعنا، وبالتالي مش هنعرف نصلحه. الجدير بالذكر ان اضطراب الطعام ده او اي نوع من انواع الاضطرابات لازم نروح لحد متخصص عشان يساعدنا. انا مش دكتوره ومش متخصصه، انا بحاول افكر معاكم في طرق نقدر ان احنا نتخلص بيها من ده، ولكن الافضل هو ان احنا نعالج السلوك نفسه بالعلاج السلوكي عن طريق حد متخصص. نعمل استراتيجيه عشان نقدر ان احنا نتغلب على ده. اول حاجه هنبطل حرمان. حلو ده، هنبطل حرمان يعني ننزل نجيب كل بقى الشباسي والبباسي والبساكت اللي انا لسه معلمها لكم، نجيبها بقى ونخزنها ناكلها عشان احنا مش هنحرم نفسنا. لا برضه مش هو ده اللي انا اقصده. احنا مش عايزين نعمل فكره الحرمان. لازم جسمنا يفهم احنا مش بنخزن عشان بعد كده انا هحرمه. لا، هو الاكل موجود، اتس اباندنت، انا اقدر اكل اي وقت انا عايزه، بس انا هختار اكل اكل معين. فاحنا عايزين نبطل فكره الحرمان. نفسك في شوكليت، كلي حته شوكليت. نفسك في بيتزا، كل بيتزايه اصلا النهارده عادي، اصلك مش هتاكل كل يوم بيتزا. الهدف من ده ان احنا نعود جسمنا ان انت مش في فايت اور فلايت مود، انك عادي الاكل موجود وموجود كل يوم، هنقدر ناكل وناكل اللي احنا عايزينه. رقم 2، التبويظه مش معناها اسبوع بايظ، مش معناها يوم بايظ. دي حاجه انا محتاجه افهمها، انه وانا اكلت حاجه انا شايفه ان انا كده هبلت مش معناه ان اليوم باظ. فزي ما قلت لكم، انا لو بوظت يوم الاثنين هستنى للحد اللي بعده. طب ما نبدا الثلاث عادي، طب ما نخلي بقيه الاثنين عادي اصلا كمان. نبدا نفكر انه الوجبه اللي خلصت خلاص، مش هعاقب نفسي عليها. فكره العقاب، مش هجوع نفسي، مش هعاقب نفسي ومش هجوع نفسي. مش محتاجه امشي 4 سنين علشان اكسرسايز فاحرق اللي انا اكلته. نرجع رؤيتنا للوجبه اللي بعدها. من افضل الحاجات اللي انا قريتها اللي بتتكلم على الادمانات بشكل عام هو كتاب ممتلئ بالفراغ اللي انا لسه بقراه للدكتور عماد رشاد، فبليز اقروه لو انتوا بتعانوا من اي نوع من انواع السلوك القهري. فكره انه احنا لما بنبقى ماشيين بالعربيه بالجي بي اس، يبقى في دخله يمين مثلا فوتناها، هل الست بتعاقبنا وتقفل الابلكيشن كلها اللي هو ما انتيش رايحه المكان اللي انت رايحاه؟ لا، ما بتعملش كده. تاخد دقيقتين 3 وتعمل ري روتنج وتعدل الروت اللي احنا كنا ماشيين فيه عشان اروح مشواري عادي. فده بالظبط اللي احنا محتاجين نعمله. وجبه خلصت خلاص، خلصت. اللي بعده الاستراتيجي اللي بعد كده هي التراكنج بتاع كل حاجه. مش تراكنج بمعنى ان احنا نشوف الكالوريز اللي احنا كلناها، لا، ولا ان احنا نكتب الاكل اللي احنا كلناه، لا. التراكنج بمعنى انه كل مره احس ان انا داخله على نوبه نهم، ابدا اتراك، ابدا اعرف او اسال نفسي انا جعانه قد ايه، انا كنت حاسه بايه، ايه اللي حصل قبلها، كنت بفكر في ايه. وممكن نكتب عشان نقدر ان احنا نتتبع ده. كنت متخانقه مع حد مثلا، شديت مع حد، كنت حاسه اني مش كفايه، كنت متوتره من مشكله عملتها، غلطتها فكنت بجلد نفسي عليها، قايله لنفسي ان انا مش هشرب غير القهوه طول اليوم وبعدين في الاخر انهارت، كنت زهقانه، كنت. نبدا نلاحظ نمط، فنبدا نكتشف ان التريجر مش الاكل، مش ان كان في تورتايه في الشغل فانا ما عرفتش اقاوم ان هم جابوا تورتايه عشان بيحتفلوا بعيد ميلاد حماده. لا، الفكره كلها ان كان في تريجر قبلها. زي ما انا قلت ان احنا الاكل هو ما هو الا وسيله علشان نتهرب من الاحاسيس اللي احنا مش عايزين نحسها. الاكل هنا اصبح وسيله للتهدئه. فمش كفايه ان انا اقول لنفسي لا انا مش
مش هسمح للاكل ان هو يهديني بعد كده. لا، هي المسائل ما بتمشيش كده، لاننا ساعتها بنحرم نفسنا. حتى لو قفشنا على نفسنا قوي يعني وقلنا كده، احنا بنحرم نفسنا من كوبينج ميكانيزم، احنا بنحرم نفسنا من الحاجه الوحيده اللي هتطمنا من غير ما نحط حاجه مكانها. الهدف هنا مش ان احنا نحرم نفسنا كمان من ده، لا، الهدف هنا ان احنا نبدل عاده بعاده ثانيه. فنبدا نتكلم مع نفسنا اكتر، نسال نفسنا ايه اللي ممكن يساعدني ان انا اعدي الحاجه دي غير الاكل. ممكن الاقي ان من الحاجات اللي بتهديني مثلا ان انا اخرج امشي، ممكن الاقي ان انا الكتابه بتهديني، ممكن الاقي ان انا ادخل اخد لونج شاور، ممكن ان انا انزل اروح مكان تاني غير اللي انا قاعده فيه، اعمل حاجه تشغل فيها ايدي، كروشيه، كنفا، اطبخ، اعمل حاجه كده تشغلني. واخيرا وليس اخيرا، ان احنا نحاول نحس المشاعر بدل ما احنا بنحاول ان احنا نخرجها او نهرب منها بطريقه مختلفه. مش معنى ده ان احنا هنتخلص للابد من البنج ايتنج لو عملنا كده وحتى لو حسينا بمشاعرنا، ولكن الهدف ان الاكل ما يبقاش هو الوسيله الوحيده اللي بتحتويني، ان يبقى عندي حاجات تانية اقدر انا احتويني بيها. سوري، في حاجه كمان نسيت اقولها، وهي تصنيف الاكل لحلو ووحش. انا اكلت اكله وحشه، لا انا اكلت كويس قوي النهارده، اكلت سلطه بس، انا بوظت الاكل. فجاه اتحول الى ميزان اخلاقي وانا ناجحه او فاشله بناء على هذا الميزان. الاكل اكل، مش شهاده اخلاق، مش شهاده في حقي اصلا ان انا فاشله ولا ناجحه، ان انا انسانه كويسه ولا انسانه وحشه. الاكل اكل، مش عايزين نكبر الموضوع عن كده. مش هو اللي هيقول لنا عندي قيمه او ما عنديش قيمه. ومش كل مره هناكل فيها حاجه بنحبها معناها ان احنا فقدنا السيطره او ان دي نوبه نهم. الفكره هنا ان احنا محتاجين نخرج من فكره ان الاكل ده ممنوع لانه اكل وحش. اللي بيليها اللي هو الحرمان، اللي بيليه الكريفنج ان انا اشتهي الاكل جدا واحس ان انا محرومه، اللي بيليه النهم المفرط، اللي بيليه الاحساس بالذنب والعار وجلد الذات، ونرجع تاني نحرم نفسنا. فان احنا نكسر السايكل دي، فعشان نكسر السايكل دي محتاجين نحط الاكل في نصابه المظبوط علشان نقدر نتحرك تدريجيا لعلاقه افضل مع الاكل. هل ده معناه ان انا بطلت كده بنج ايتنج مش هبنج ايت تاني؟ لا بصراحه لا. مش هقول لكم ان في فورمولا سحريه، زي ما قلنا ده سلوك، وسلوك بيتبني على سنين، فعمره ما هيخلص في لحظه، هيخلص برده في سنين، واوقات هنقع ولازم نقوم تاني ونرجع لنفس الاستراتيجيز دي. وانا اصلا برده مش طبيبه او حد متخصص عشان اقدر اشرح لكم ده بيحصل ازاي او نعالج ده ازاي. انا زيكم بنحاول ان احنا نخرج لبر الامان، ولكن انا اتطورت كتير عن زمان. اعتقد اهم حاجه انا اتعلمتها على مر السنين يعني، والتجارب كتير اللي انا عشتها خصوصا في القصه دي او في قصص تغيير نفسي عامه، او ان انا اتغير عامه، اني مش محتاجه اكره نفسي عشان اتغير. لان الفتره طويله جدا كنت فاكره انه جلد الذات ده احسن، لان هو اللي بيزقني لقدام. ما كنتش عارفه ان هي دي الكلبشات اللي ربطاني في الارض. كنت فاكره ان انا لو زعلت من نفسي كفايه هتغير، لو وزني بقى خفيف فانا بقيت كفايه، وبقيت شايفه نفسي احلى، بقيت شايفه نفسي كل الحاجات اللي كنت محتاجه اغيرها في حياتي اتغيرت، ظروف حياتي اتغيرت. ولكن اللي حصل انه كره النفس كان بياخدني لنفس المكان اللي انا اصلا بحاول اهرب منه. بدات افهم ان التغيير ما ينفعش اصلا يبدا من فكره انا وحشه فلازم اتغير، انا مش مكسوره عشان اصلح من نفسي. الانسان ربنا خلقه في الحياه عشان يفضل ان هو يحسن من نفسه طول ما احنا عايشين وطول ما احنا فينا نفس. كلنا عندنا مشاكل محتاجين ان احنا نواجهها ومحتاجين ان احنا نعالجها. الموضوع مش ان انا وحشه، الموضوع ان انا عندي سلوك معين انا محتاجه اغيره، محتاجه افهمه اصلا عشان اقدر اغيره. ودي كانت بالنسبه لي نقله كبيره قوي، لسه بصارع فيها، ولكن اعتقد دي اكتر حاجه واهم حاجه انا اتعلمتها. واخيرا انا كنت فاكره انه مشكلتي في الاكل، اكتشفت الموضوع اكبر من كده بكتير. كان في حرمان، كان في مشاعر ما اتعاملتش معاها ومش عارفه اتعامل معاها، مش عارفه اعترف بيها اصلا. كان في تفكير بطريقه يا ابقى بيرفكت يا ما بقاش موجوده في الحياه اصلا، وده ادى لحاجات تانية اسوأ بكتير من حتى البنج ايتنج. كان في احساس بالعار وبالذنب وبالكسوف من نفسي اصلا، كان في عقاب للنفس. زي ما قلت لكم انا كنت محتاجه افهم ان انا مش محتاجه اكره نفسي عشان اتغير. انتوا مش محتاجين تكرهوا نفسكم عشان تتغيروا، ومش محتاجين تعاقبوا نفسكم عشان تصلحوا علاقتكم بالاكل. وما ينفعش تشوفوا نفسكم اشخاص ضعيفه او اشخاص ما عندهاش اراده، انه ده باترن وده نمط بيحصل من سنين كتيره جدا، ما ينفعش نغيره كده. واحنا كلنا لسه بنحاول ان احنا نفهمه، كلنا لسه بنحاول نفهمه وبنحاول نتعلم. بس الفرق شويه انه دلوقتي لما بدا يحصل لي موقف صعب بقول لنفسي ايه اللي حصل ادى لده. فرق كبير جدا، لان السؤال الاولاني بتاع انا فيا ايه غلط سؤال بيخليني اكره نفسي، لكن السؤال الثاني بيخليني افهم نفسي اكتر. ويمكن دي تكون بدايه التغيير الحقيقي، اننا نبطل نحارب نفسنا ونبدا نفهم. يا رب يكون الفيديو عجبكم وكان مش تقيل على قلبكم، ويا رب يوصل للناس اللي فعلا محتاجه تسمع ده. شاركوني في الكومنتس بكل تجاربكم علشان انا بستنى الكومنتس بتاعتكم، وبحب جدا ان انا ارد على كومنت منهم عشان انتوا اصحابي. احنا هنا موجودين كلنا عشان نساعد بعض ونزق بعض عشان نبقى افضل. فلو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وكومنت وسبسكرايب. يلا اشوفكم الاسبوع الجاي، سلام.